جالي عريس، شفت صورته ما شاء الله الله اكبر، لقيته زي القمر. شاف صورتي يعني الحمد لله، يعني شكر الحمد لله. عارف انا مين؟ قال والله ما خطبتهم. ده ليه؟ عشان الماضي ايه بياخد حقه مني. زمان وانا صغيره كنت بضرب البنات والصبيان، كنت بضرب كله. فده طلع واحد من اللي انا ضربتهم وانا صغيره. ايه